بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم محلات النجمة البيضاء. دوك دقيقة برك ونبداو نعطيكم les modèles اللي دخلوا اليوم، اللي تقدر تعاونا بال partage ماذا بها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سلام سلام اختي. هيا بسم الله نبداو نطلعوا خير ربي. نبداو بهذا الموديل، نبداو منا هذا تاع الخيوط، انا خدمناه المرة اللي فاتت، يدير 150,000 هكذا، دخل في ال noir و le blanc وال beige، هذا 150. كاين هذا الموديل اللي حطيته بيتك story، هاكا جاي يدير 175، فيه من 37 ل 40. هذا كيف جاي تقفل، المهم جاي سبته فريدة. فيه ال blanc وكاينه الباج، كيف جاية، جاي عالي شوية، يدير 175. فيها rose maquillage، هاكا جاي تاع صباع، وكاينه noir. هذه noir. كاين deuxième modèle تاعو، هاكا جاي، هذا اللي هنا ف la semelle orthopédique كيتريلنا، ثاني يدير 175. هذا فرجلو باهي بزاف، ثاني فيه ال blanc وفيه ال noir وفيه البيج، راني عادلهم هكذا à peu près برك. هذا ثاني 175. وكاين deuxième modèle تاعو في ال plat يدير 120,000. ها هذا في ال plat يدير 120، فيه ال rose فيه ال blanc فيه البيج وفيه ال noir، هذا 120. وفيه deuxième modèle ثاني، هذا تاع 120، فيه البيج وفيه ال noir هكذا وفيه ال blanc، هذا 120,000. كاين هذا الموديل دير 100,000، فيه غير noir برك، couleur واحدة. نروحو منها. كاين هذا ثاني، هذا sabot في ال compensé، هذا يدير 185، فيه ال blanc فيه ال noir هكذا، فيه ال rose وفيه البيج. كاين هذه الصندالة ثاني جاية plat، هاي كيف جاية، هاي ب les perles هنا، المهم هذه تلبس طول ما تقفل ما والو. دير 150,000، فيها ال noir هكذا، فيها الروج وفيها rose maquillage، فيها ال bleu وكاينه البيج. هذه هكذا. كاين ثاني لاديداس، هذا لاديداس هذا يدير 150، l'Air Force يدير 150، فيه من 37 ل 40. ثاني صندالة تاع بنات صغار، هذه من 30 ل 35، دير 100,000، وفيها ال 24 29. تما هذه فيها من 24 ل 35، فيها ال noir وفيها ال blanc وفيها البيج هكذا. وكاينه اللي بتقفل بالسيور، هاي كيف جاية، من 30 ل 35، ثاني فيها noir وفيها ال blanc وفيها البيج. كاين ثاني deuxième motif تاعها، فيه البيج فيه ال blanc ومش معدولين مليح هكذا، وفيها noir. كاينه ثاني هذه 24 29 دير 100,000 ثاني، هذو اللي نعتهم تاع الولاد الكل 100,000، وفيها noir وفيها بيج. هذه 100,000 ثاني من 24 ل 29. وكاينه ثاني تاع الصغار من 24 ل 29 اللي تربط بالخيوط، هذه 100,000 ثاني، فيها noir ال blanc وال noir وال beige. كاينه هذه تاع lanière فيها غير noir من 24 ل 29 هكذا. وكاينه ثاني هذه تاع الخيوط تشبه تاع الكبار، هذه فيها هذه normal من 24 ل 35، فيها noir و beige و blanc، مانيش مخرجهم الكل. كاينه هذه ثاني فيها ال blanc وال noir من 30 ل 35. دير 100,000. كاينه هذه تاع les bébés من ال 20 لل 23، دير 60,000. فيها ال blanc، فيها البيج، فيها ال noir هاي، وفيها ال rose. هذه 60,000. وكاينه deuxième motif تاعها ثاني 60,000، ها فيها ال rose وال blanc وال beige وال noir، هذه 60,000. كاينه هذه الصندالة solde، هذه ها جاية في ال talon هكذا، هذه راهي 80,000 برك. هذه راهي prix solde، فيها rose doré foncé وال doré light وال noir، هذه 80,000. نروحو ال côté من هذه sabots. كاين هذا ال sabot تاع 185 وزاد دخلت فيه ال doré وال bronze هكذا وال argent. ال argent تاعو هذه مرة دخلت شغل بلاتين، ها في ال talon transparent. قلنا فيه noir، هذا 185. كاين ثاني هذا تاع 165 وزاد دخل في ال noir وال beige وال blanc، هذا فيه من 37 ل 40، 165. وفيه ال rose، هذا 165. كاين ثاني هذا 165 تاع lanière، هذا croisé، فيه هكذا وفيه هكذا وفيه ال doré، هاي ال doré تاعو فيه normalement quatre couleurs. والله المهم فيه quatre couleurs، مش هاي noir، مش noir تاعو ديال. وكاين deuxième motif تاعو، ها فيه ال noir هكذا rose maquillage وال doré، doré بال beige وال blanc، هاي ال blanc تاعو، هذا 165. كاين هذا ثاني solde، هذا 100,000، فيها transparent منه ومنه جايب lanière، هذا 100,000. كاين هذا ثاني 165، فيه هكذا فيه هكذا. السلعة هذه كاينة في الحوانت في زوج هكذا. وكاينة l'argent. نروحو لهذا باش ما تاع الفراق، هذه مرة ندخلو فيه les couleurs جدد. دخلت فيه هذه ال rose fuchsia ال mauve، هذا يدير 60,000 من 37 ل 40. ال vert وال orange وفيه البيج ثاني، ال noir وال rose وال blanc. نروحو دوكا les ballerines. كان هذه ballerine في هذه pointure spéciale من 38 ل 41، دير 90,000. كان استيك تما، هذه رجال يدخل طول له، فيها ال blanc وفيها ال miel وال beige هكذا، وفيها ال rose وفيها ال noir، هذه دير 90. وكاينه هذه دير 80,000، فيها ال rose فيها ال noir وال blanc وفيها ال rose. وكاينه ثاني فيها les couleurs soirée، فيها ال doré light هكذا champagne و noir glacé، هذه ثاني راح في couleur تاع soirée و l'argenté، هذه 80,000. كاين ثاني هذه ballerine، شغل ballerine شغل سبدرينا، هذه دير 140,000 في l'orthopédique. هاي هذه souple مرة، هذه دير 140,000 في l'orthopédique. Normalement فيها من 37 ل 41 ولا من 36 ل 41، مانيش مأكد. فيها ال noir وفيها ال bleu nuit هاهي، وفيها ال gris. هذه جاية perforée شغل poche لهنا، هذه 140,000. وكاينه deuxième modèle تاعها ف la semelle الهابطه ثاني داير 140,000، فيه ال gris وفيه ال bleu nuit وفيه noir. المهم هذه souple بزاف orthopédique، هذه ديرها 140. ثاني هذا او زاد دخل تاع 120,000، هذا دخل غرف تاع اسبوع ما دخلش في تاع الاخر. فيه ال rose وال beige دير 120,000، فيه من 37 ل 41. Orange وهذا شغل jaune شغل بيج، وفيها noir. Normalement نعت كلش. هذه سلعة دخلت اليوم، والسلام عليكم، تصبحوا على خير.